قراية البيت. يا خير. مشتوتة الخير يا خي. عسى ما قصرنا. عداكم الكسور، كفيتوا ووفيتوا. وإذا أطلب السماح أزوركم مرة ثانية بعون الله حين يلفي راعي البيت. الله يحييك. تحيي وتدوم. سلم عليك. بأمان الله. بده يزورنا مرة ثانية. هلا بيه يما. هلا بيه كل يوم. ميرنا هوجس ليه بده يزورنا؟